السلام عليكم. انا راح نحاربوا الجريمه، صحاب الزينة اللي يجوا يزنونا في حومتنا. هامليك وراهم les couples. اي انا هابطين نضربوهم، انا هابطين. اصلا اروح منها، اروح نهبطوا منها، اروح نهبطوا منها. بزاف منا من الصوت. لا لا، هاولي كاين دروج، اروح دروج spécial، دروج spécial نهبطوا عليهم. ربي يسترنا برك، انا راني مريض شويه. العربي يفهم غير بالقزول. لا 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 ملف، لا، اللهم انصرنا. لا. بدير الخير. شوف شوف، اسمعين، اروح اسمعين، اروح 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 اسمعين، اسمعين هيا. راه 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 راني موراك يا ربك، ما تخافش كاع باك القميص. قزول، نبدو لهم قزول. اسمعين هيا. ها اسمعين هيا. بري برو. هذو عرفتوا على يقولهم غير هذا المطرق، نديرهم بالمطرق. عشان ما تقلقش السنة. فيلمي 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 les preuves. les preuves. les preuves، هذو جاو لحومتنا. الناس تموت في الحج وهم قاعدين هنا. هذا ها. اي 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 اي، خرج هيا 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 حبيبنا، هيا يلا يلا هيا هيا، انت انت انت، هيا خرج هيا خرج خماس. هيا هيا خرج هيا هيا، معليش خويا، روح انت روح. كانوا الخماس اللي يجيوكم، ما كان والو خويا، روح حق الحرام. هاي هاي هاي، شوفوا هاي، كل واحد يروح يدير قدام واش يحب. هيا واش نتوما جايبين هنا الاخر تاعكم وجايين هنا، راحوا قدام جهتهم. ربي في داركم تتعاوني في يماك نقاب، وربي روح روح روح. ب les preuves، ها مربح. هذو راهم في الجيب عمي ربح. نساو هذه حبيبنا، نساو هنا هذه parce que ديالنا هنايا. ما تقعدش هنا، روح. اش قاعد تحب نجي نقعد قدام داركم ما دام قدام دارك هيا. تحب نجي نريح لك قدام داركم ما دام ما تجيش تهدر مالا، قلت لك نوض نوض. راح راح راح. ما تهدرش. راح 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 راح. ما تهدرش، اسكت. راح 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 راح، امشي امشي، تخلف شيء parce que لو شهادة في داركم قدام داركم ما تهدرش هكذا. هيا راح راح، امشي خر على روحك. هيا هيا، نهي المنكر هيا. ايه مازال واحد. مازال، ما بقى خلوهم يجيو يزنونا في ديارنا. وش بك؟ اي سي محمد. خليها هذا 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 تاع هيا هيا هيا، نوض هيا، هات قاعد هيا، هات قاعد. واش ولا un lieu de rendez-vous هنايا؟ ها ولا un lieu de rendez-vous هنايا؟ كاع يجونا هنايا كيفاش كاين؟ هيا روح قدام داركم هيا. ما روح ما روح ديال دارك. كما والو ديال نحكي معاك. ديال دارك. كما والو. روح اخويا اسمع، روحوا الصباح بعد الصبر لك، انا ما حبيتش عليا خلاص اخويا، والله ما درتش عليا خلاص اخويا، انا ما شتكش، ربي يرحمكم، ما يدورش فيكم ولا انا كنمشي فيكم ولا نجيك ما نتبعليك. صاحبي نسقسيك حبيبي، لو كان نجيب صاحبتي قدام داركم وفي داركم واش تهدر؟ واش تهدر؟ واش دير؟ واش دير؟ لا شوف، انا نهضر من بعد تجاوبني. واش دير نتايا؟ نجيب صاحبتي قدام داركم. ما رضاش. خلاص مالا روح لدارك هيا. روح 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 روح، اسمعي هاي، هذا كبير، روح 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 روح، ما ترجلش، روح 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 روح. راني ندير هاك مليح كيما ضربناكش هنا. روح روح، يجوا عباد مقودين اكثر مننا، غير روح روح قود. سلام سعيد. اي دبنا عشان كنقول دار هنا في حمدنا. C'est اسمع، si c'est pas nous qui font ça, la police elle fait rien du tout. ولا الحكومة؟ الحكومة هي راضية هذا الشيء هذا، راضية يجوا يسنوا لهم قدام ديارهم. هيا خلاص روح ما تحكيش. حبيبنا حبيبنا حبيبنا، هاي فضلت المشكله، روح لدارك ربي يسهل عليك. روح. وين كنت من واصل بربحها. اسمع، j'ai toujours dit, tant qu'il y a des hommes sur terre, c'est pas encore la fin du monde. كان اللي ربح ولا واحد ما على سلامة بالو. الرجال. لا لي زين. هات سلامة الرجال، هام لك وراهم، الله يبارك اسماعيل. الله يسلمك. هام لك سلامة الرجال اللي هم يحوزوا معنا ها. جهاد دير. C'est normal، جهاد إيه. جهاد إيه. يجوا هام ديارنا، شوفوا يا ناس رانا ظالمين. هام ديارنا وهام لك les rochers هنا، يجوا يزنونا في les rochers هنايا. ها هنا يدرق من ال rocher هنايا ويزني ويدير واش يحب، وصحاب الشراب كذلك، وصحاب الشراب كذلك. دوكا ولا النهي عن المنكر، المطرق وخلاص اللي قدام، ما كانش قصرة، لازم نحوزوهم كاع. هام لك رايحين les couples، هام قدام ديارنا، ها هام ديارنا، شوفوا لا رانا ظالمين. هام لك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي يهدينا ودعونا معكم، فهم سعد، دعونا معكم بالخير ان شاء الله، ربي يقوينا على هذا ال fléau هذا.